صباح الخير، صباح النور، كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وصبحتوا على خير. كما عودتكم على الجديد وقلت لكم اشاك فوا توصلني اون كوموند غنشاركها معكم وغادي نعطي لكم عليها دي زانفورماسيون وغنوريكم لي برودوي اللي وصلوني. اليوم وصلتني لا كوموند ديال لا غام ايزيس فارما اللي انا شخصيا ديك لا غام كنحماق عليها. ما كتحشمنيش مع لي كليونط، فيها دي برودوي اللي هما غزالين بزاف، فيها لي زونتيتاج ديالها شي حاجه رائعه، فيها لي برودوي ديال الناس اللي عندهم لاكني، اللي عندهم لا بو غراس، الناس اللي عندهم لي روجور، فيها دي زيكرون اللي هما زوينين بزاف اي سيرتو لو بري ديالهم سون ريزونابل. عندهم دي زيكرون اللي فيهم 80 لي تانتي انفيزيبل لي توشي سيك، يعني لا غام باش نقول لكم شي حاجه رائعه جدا. وخرجوا اون غام جديده كنت ديجا شاركتها معكم اللي هي ديال الناس اللي باغيين يديروا لو بيلينغ، الناس اللي بغاو يقشروا عندهم دي تاش بروفون، دي تاش نيت مجهدين. كاينه ديك لا غام غزاله كما قلت لكم، لا غام ما كتحشمنيش، ولدرجه ان البنت اللي معنا شيماء لي ستيتيسيانه ديالنا كان عندها واحد لو بروبليم ديال لي زورمون، كانوا فيها دي بوطون. بدات معنا الخدمه، قلت لها شوفي شيماء نعطيك واحد لو تريتمون، ما كاينلاش تمشي لا عند ديرماتو لا والو، غنعطيك انا واحد لو تريتمون من عندي شخصيا غادي تجربيه وغادي تشوفي الريزولطا. الوغ بدات شيماء معنا لو تريتمون، دات لو جيل اكسفوليون داك اللي فيه الحبيبات ديال لا بو غراس، ودات لا كريم كونسونطري ديال لي بوطون، ودات ليكرون توشي سيك يعني ليكرون اللي هو انفيزيبل. دابا غادي ندوز لكم شيماء تهضر معكم. بونجور شيماء. بونجور، السلام عليكم كاملين المتتبعين ديال الحياه. قولي لهم ليكسبيريونس ديالك مع لا غام ايزيس فارما. عجبتني بزاف لدرجه انه كان وجهي عامر بالحبوب. دابا الحمد لله وجهي صفا وتنقى، وشكرا لك حياه، شكرا بزاف اللي خديك. شيماء غادي توريكم لو تريتمون اللي ديجا انا شرحت ليها، غتقول لكم كي كدير الاستعمال ديالو اليومي. كي كديرها شيماء؟ اول حاجه فاش كنفيق الصباح كنغسل وجهي بعدا هاد لو جيل نيتويون. هاد لو جيل البنات باردون شيماء الي اكسفوليون، فيه دوك الحبيبات بحال لو غوماج، سو كي في كتبقاي تغومي على الاقل واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق، ماشي كتغسلي دغيا. هي ابري شيماء كندير هاد لا كريم هيدراتونت ديالي، عطينا ليها ليجير، حيت كما قلت لكم شيماء عندها لا بو غراس، حيت فيها ليجير وفيها باردون ديال لا بو سيج، فيها الغيش. هادي ليجير. وي شيماء ابري من بعد فاش كنفطر ونبدل حويجاتي ونجلس واحد شويه كندير الكريم سولير ديالي اكران. هذا لو توشي سيك دراي تاتش، حيتاش هو ماتيفيون، يعني كيماتيفي ليها داك ليكسيد سيبوم اللي كيكون عندها. ولو سوار كنعاود نغسل وجهي لو جيل نيتويون. وي وكندير التريتمون ديالي. هادي لا كريم كونسونطري ديال لي بوطون. من مورا ما شيماء هضرات على لو تريتمون ديالها ولا على لا روتين اللي كدير لو فيزاج ديالها، حيتاش في الاول فاش يلاه بدات معنا الخدمه كان عندها لي بوطون كتار، وكان عندها ليكسيد سيبوم، وكان عندها لي بور ديلاتي، يعني لو فيزاج ديالها كان اش غنقول لك، حيتاش كما كتعرفوا لي زورمون كيخرجوا على لو فيزاج، سو كيفي فاش تبعات لا غام بانتظام ودارت داك لي تكنيك والطريقه اللي قلنا ليها، تبارك الله ما شاء الله الوجه ديالها بدا كيتصفى ولي بور ديالها بداو كيتسدوا، حيتاش كما قلت لكم لا غام الي اكسيلونت. ودابا غنوريكم حيت فيها بزاف هي ديال لي غام، فيها كما قلت لكم لونتي تاج، لونتي روجور ديال لي بوطون، فيها بور لو كور ديال لا بوسيج، فيها بور اوسي الناس اللي عندهم الصدفيه، فيها لي شامبوان ديال الناس اللي عندهم الصدفيه. سكيفي لا غام تبارك الله فيها لي برودوي كتار بزاف، وغنوريكم ليسونسيال ما يمكنش نهضر لكم عليها كامله، غير المهم فيها. كما كتشوفوا معايا هي لا غام ايزيس فارما، لي زيكران ديالها كاينه هاد لا غام اونيتون وايت. هادي اون غام ديال الناس اللي عندهم لي طاش، الناس اللي عندهم لي طاش شنقول لكم عندهم الكلف، عندهم لي طاش قدام. هاد لا غام اونيتون وايت هي شويه مجهده، سو كيفي كدار غير في وقت البرد، حيت هي بيلينغ كتقشر، سورتو داك لو بوتي الفلاكون اللي فيه اونيتون وايت ادفانسد، هذاك كونسونطري كنعطيوه للناس اللي عندهم لي طاش مجهدين، اللي كيدار غير في لا نوي كما كتشوفوا لا نوي. وكاين عندهم الريفل ديالهم اللي فيه اس بي اف 20 كريم دو جور. هاد لا غام هادي ديال لي طاش، وكاينه اوسي لا غام نيوتن حتى هي ديال لي طاش، غير لا ديفيرونس بين نيوتن و اونيتون هي نيوتن يقدروا يديرها الناس اللي عندهم لي طاش ميم يكونوا خفاف، ميم لي طاش ديال لي بوطون، حيتاش هي شويه خفيفه على اونيتون. وفيها كاينه لا غام تانديرم،
هاد تندير الناس اللي عندهم لي بوطون. هذا هو لو جيل اللي قلت لكم كديروا شيماء. كاين الالفا، كاين لاكا. كا هي الي موان كونسونطري على الكا كونسونطري، حيت الشيماء عطيتها الكا كونسونطري باسكو هي عندها لي بوطون كتار وكيكونوا كبار وكيخليو لها لا تراس. كاين هاد الكا اللي كنعطيو الناس اللي عندهم لي بوطون ولكن شي حاجه خفيفه. وكاين لو جيل ديالهم، هذا سي ان جيل اكسفوليون فيه الحبيبات بحال الكوماج، وهذا سي ان جيل اللي هو ان جيل لافون يعني ان جيل نورمال. وكاينه اوسي لا غام روج اللي هي لا غام ديال الناس اللي عندهم لا روزاسي، فيها ريبوغي ليكران، فيها الكريم اس ريبوغيل اس ريبوغيل ام. الام والاس سا فو هادي بو ميكس هادي بو سيش. وعندهم هاد الريبوغيل اكسبير هادي الكونسونطري، شي وحده اللي كيكونوا عندها لي روجور كتار او نيفو ديال لي زيو ولا او نيفو ديال لي جو، يعني هذا كنديروهم غير البلاصه. ديجا هدرت لكم على لا غام غليكو ا، هذه واحد لا غام اللي هي جديده. هاد لا غام اللي كتجي افي بيلينغ الناس اللي كيكونوا عندهم لي بوطون كيخليو لهم لي تراس. هاد لا غام زوينه بزاف، سي اون غام بيلينغ اللي كتعطي ليكلا اللي فيه هي لا باز ديال لاسيد ساليسيليك. كما كنعرفوا لاسيد ساليسيليك هو كيرطب وكيقشر وكيماتيفي او ميم طون لابو، كيعطيها واحد الاشراقه وكيعاونها باش يتحيدوا من هذوك لي تراس. غير كما كاين هنايا الميديوم والسوفت. الميديوم على حساب لي طاش، الا كانوا لي طاش مجهدين كنعطيوهم ميديوم، سوفت الا كانوا خفاف. وكاين لو كلانسر اللي باش كنغسلو نيتوايون، هذا حتى هو ديال ليكلا. وعندهم اوسي بودي بيليك بور لو كور، الناس اللي عندهم لي طاش ديال لي بوطون ولا لي طاش في لو كور. كاين هذا البودي حتى هو كما كتشوفوا، هذا كيتستعمل في غير لو كور، ما كنديروش لو فيزاج. هذه هي لا غام بيلينغ وخاصها شي. هاد لا غام فيها واحد البوست بيلينغ، هذا هو اللي وصلني في لا ريفاج اليوم، تنوري لكم ابري. وكاينه لا غام سيكاليا. هاد سيكاليا هادي كتعطى سبيسيال بور لو كور، الناس اللي عندهم لو كور ناشف، الناس اللي عندهم صدفيات في لو كور، الناس اللي عندهم ليكزيما، الناس اللي عندهم لو كور كيتقشر وفيهم الحكه، اللي عندهم المشاكل، عندهم شي مشكل شي سونسيبيليتي. كاين هاد لا غام سيكاليا اللي فيها الشاور، يعني فيها لو جيل ديالهم، هاد لو جيل شوفي كور. وكاينه لو لي وكاين لو بوم. لو بوم عاوتاني il est plus concentré que le lait و il est très hydratant. وكاينه لا كريم فيزاج. بعد كاينه اوراليا اوسي، حتى هي الناس اللي عندهم لي سكوام اللي كيتقشر لهم لو كور ديالهم، اللي عندهم شي مشكل، عندهم شي حساسيه، هذه اوسي حتى هي غزاله بزاف. يعني هادو وريتكم لي برودوي اللي ديجا كاين عندي. عاد غادي ندوزو لا ريفاج اللي وصلني اليوم، حتى هو نوريكم. هذا هو لا ريفاج اللي وصلني اليوم، اللي الكماله ديال لا غام ديالي اللي قلت لكم ديجا عندي فيها دي مونكون. وصلني فيها دي ديفيرون برودوي اللي منهم سيكاليا شاور، هذاك اللي ديجا هضرت لكم عليه. ومنهم واحد لو بوم، هاد لو بوم دوري، هذاك واحد لو بوم انتياج كونسونطري ليفتون في اللي كيدير الفيلر. وكاين اوسي لي زيكران، هادو المينيرال هما ما كاينينش عندي، كاين مينيرال كانتو مينيرال انفيزيبل. وكاين هاد البوست بيلينغ اللي قلت لكم هي الكماله داك ديال ديك لا غام غليكو ا. هاد البوست بيلينغ هو ديجا سي ان نوفو برودوي، سكيفي هذا هو اللي كيبرد. الا درتو البيلينغ هو اللي كيعطيكم كي ابيزي لكم لابو ديالكم الا عندكم شي سنسيبيليتي. وهاد لو جيل خطير، هذا جيل انتي تاش فيه دوك الحبيبات بحال ان غوماج. داك لو جيل قبيلات لو فيغ هذاك ديال لابو غراس اللي فيه دوك الحبيبات، هذا ديال لابو اللي فيها لي تاش، هذا سي ان جيل انتي تاش حتى هو. وكاين ليكرون ديالهم اللي هو رائع جدا، والمشكل اللي فيه انه صغيور دغيا كيسالي، مي سي ان ايكرون خطير. هاد ليكرون زوين انتي تاش اونيفيون كيوحد لينا اللون ديال لابو ديالنا. وندوزو لكم لا غام سونسيليا، الناس اللي عندهم لابو تري سيش، ولا الناس اللي عندهم لابو ديزيدراتي، كتكون عندهم اون بو غراس ديزيدراتي كيديروا سيكاليا ليجير. والناس اللي عندهم لابو سيش كيديروا سيكاليا ريش. وعندهم اوسي لو جيل ديالهم ديال لابو سيش. عاود كاينه هادي ديال الناس اللي عندهم لا غوزاسي اللي كيتقشر لهم وجههم وناشف وكيسخن لهم وجههم، كتكون عندهم ديك الحساسيه، هذه حتى هي غزاله بزاف.
وندوزو الاغاليا. هذه بور فيزاج اي كور، حتى هي كتقشر الناس اللي عندهم لا سونسيبيليتي. وكاينين هاد لي دو كريم، كاينه هذه كريم فيزاج وكاينه هذه كريم بور لو كور. الناس اوسي اللي عندهم لا سونسيبيليتي، عندهم شي حساسيه في الكور ديالهم، اغاليا هذه لا بلوبار دي طون كيقيدوها لي ميدسان، كتجي في لي زوردونونس. عاود كاينه سيكاليا بوم، ديجا هضرت لكم عليها، اللي قلت لكم كدار لو كور ناشف. وهذا اللي قلت لكم الكابيل، الناس اللي عندهم صدفيه، عندهم القشره غليظه، الناس اللي كيتجيهم الحكه، اللي كيتقش، كيقول لكم راه الكوير شيفولي ديالنا كيتقشر. هذا زوين بزاف، كيبرد ديك لا بيليكول وكيعطينا واحد ليدغاتاسيون اوبتيمال الكوير شيفولي ديالنا. ميرسي بوكو. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، نتمنى نكون خفيف على قلوبكم، نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لاكام. واللي بغات شي معلومات ولا اللي بغات شي برودوي مرحبا بكم في اي لحظه، راه انا فرغ الاستشاره ديالكم. ونتمنى تدوزوا نهار بخير وعلى خير. ميرسي بوكو.